النهارده ان شاء الله الرحمن هنتكلم في حاجه مهمه جدا، هي مشترك سلك الدش يا جماعه، وهنتكلم عن مشاكله ونتكلم على الحاجات اللي هو بيحصل فيها. طبعا لازم تفهم النهارده الفيديو ده لا مهم جدا ليك. كملوا معانا للاخر ان شاء الله الرحمن، ولايك وشير واسمع معانا الشرح للاخر. مشترك سلك الدش يا جماعه ده مشاكله كتيره جدا جدا جدا، وفي حاجه انت مش واخد بالك منها كمشاهد، ان انت بتنزل سلك واحد بس من فوق. سلك واحد بس من فوق انت كده منزل هتشغل رسيفر واحد بس يا جماعه، عشان في افق وعمودي. طب انا الوقت عايز اشغل ثلاث رسيفرات او رسيفرين، هشغل مفيش مشكله، بس مش هيشتغل في وقت واحد. بس انا الوقت واخد وصله وعامل حيله ان انا اشغل تلفزيون او ثلاثه على سلك واحد بس. طب افق وعمودي مش هيشتغلوا مع بعضهم، اللي جوه هيقطع اللي بره واللي بره يقطع اللي جوه. طبعا دي كانت معلومه مهمه جدا، كنت لازم اقولها لك وافهمها لك، انك انت مشترك او انت مشاهد قدامي، فلازم تفهم المعلومه دي كويس جدا. هتشغل كل رسيفر لوحده وانت تقلب براحتك، يبقى لازم اربع مخرج او اتنين مخرج او واحد مخرج حسب ما حضرتك عايز تشغل. لكن هتنزل سلك واحد من فوق وتقول لي اشغله على الاربعه في وقت واحد، ده مستحيل طبعا يحصل خالص. احنا شغالين على ترددين يا جماعه، افق وعمودي، وده يعمل معاك مشاكل كتيره جدا زي ما قلت لك في اول فيديو. ده كان شرح مهم جدا كنت لازم اقوله لك. لايك وشير وصلي على النبي.